السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم قناة اسراء شانيل. نقدم لكم واحد الكيكه كتجي على هذا الشكل هذا، ها انتم كتشوفوا كتجي راقية وكيكه زوينة في المستوى. وتبعوا الفيديو حتى الاخر. بداو على بركة الله، بسم الله توكلنا على الله، اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. عندي هنايا واحد 4 البيضات، كناخذ واحد البول كنهرسهم فيه، ها انتم كتشوفوا 4 البيضات يكونوا الا كانوا حجم صغير كنديروا 5، الا كانوا حجم كبير فحال دياولي راه درت 4. ها انتم كنزيد عليهم سنيده واحد الكيس ديال الفاني وكنطرب واحد شوية ديال الملحة. كنطرب هاد المكونات بالطراب الكهربائي كما كتشوفوا. ها انتم كنطربهم ونرجع معكم ان شاء الله. بعد ما طربت الخليط ديالي ديك السنيده، عندي كاس ونص ديال السنيده كما كتشوفوا، وعندي هنايا كاس مع مرش ديال الزيت. كنضيف شوية بشوية وكنخلط، كنخلطها بالطراب ولكنها بشوية، ما كنديرش السرعة عالية. ها انتم كنخلطها بيدي كما كتشوفوا. ندخل ديك الزيت باش ما يطيحش ليا داك الهواء ديال البيض باش تجي كيكة ديالي طالعه. وعندي هنايا كاس ديال الحليب كنزيد شوية بشوية. هانتوما كنخلط هذاك الحليب وداك سميتو، وكنضيف 2 معالق ديال الخل كيعطيها الهشاشه وكتجي كيكة مفشفشه كتجي زوينة. وكنبدا في الدقيق، ها هو بعد ما غربلته كنزيد كاس الاول تقريبا درت فيها 3 الكيسان ديال الدقيق، 2 وواحد مع مرش، باقي خاصو واحد شوية تقريبا 2 صبعان بحال هكاك. وكنخلطها شوية بشوية، كنخلط المكونات ديالي، كنضيف هذاك الدقيق بشوية بشوية تدريجيا. تنكملوا كما كتشوفوا، وكنتمنى اللي ما اشتركش يشترك في القناة. هانتوما عندي 3 الساشيات ديال الخميره ديال الحلوى من وزن 8 غرام. طبيعة الحال كندوزهم في الصفايه باش ما يكونوش فيهم هذوك التكتلات كيخسروا لينا الكيك. هانتوما كنغربلهم وكنزيد عليهم داك نص كاس ديال الدقيق اللي بقى ليا. هزت ليا هاد الكيكه 2 كيسان ونص تقريبا ديال الدقيق. كتجي كيكة خفيفة ورائعة وكتستحق التجربة. صافي كنخلط هاد المكونات مزيان حتى يتجانسوا ليا. كنخلطهم مزيان، كنطلعها كما كتشوفوا، كنطلع لواحد الجهة هذاك الطراب، كنطلع وكنهز بحال كنسوس باش داك الدقيق يتخلط ليا مزيان مع اسمي المكونات وما يبقاوش فيهم، ما يبقاش فيها دوك الحبيبات ديال الدقيق. ها نتوما بعد ما خلطت الخليط ديالي على هذا الشكل هذا، خصو يجي بحال ما هكا، ما هو ثقيل ما هو خفيف. وفي هذا الاثناء كنجيب المول ديالي بعد ما دهنته، غنديرها في هذا المول كما كتشوفوا. ها هو كيجي كيعطي واحد المنيضر زوين وراقي. ها نتوما. بعد ما دهنتو شوية ديال الزيت ورشيتو بالدقيق، نصب فيه هذاك الخليط ديالي، غنخلي واحد شوية في الاناء، غنزيد عليه ال sachet ديال الكاكاو وغنخلطو ونزيدو على داك سميتو باش كيعطينا واحد المنظر زوين. ها نتوما كنزيد عليه داك ال sachet ديال الكاكاو على هذا الشكل هذا. صافي كنخلط الخليط ديالي مزيان، تيتجنس ليا داك الكاكاو مع الخليط كما كتشوفوا. كنخلطو مزيان مزيان، ما تخافوش. بحال ما هكايا. صافي دابا بعد ما خلطتو غادي نضيفو على الكيكه ديالي وندخلها للفران اللي سخنته من قبل. من طبيعة الحال الفران خاصو يكون سخون مزيان من قبل. ها نتوما كتشوفوا كنخوي على هاد اسميتو على هاد الكيك، نصب عليه داك الخليط. صافي ها هو الكيك ديالي غندخلو للفران ان شاء الله يطيب، ونرجع معكم يا البنات. وكنتمنى اللي ما اشتركش يشترك في القناة، تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنساونيش من التعليقات ديالكم الزوينة اللي كتفرحني. وكنشكر كاع الناس اللي كيصيفطوا لي التعاليق الزوينة، تبارك الله عليكم والله يخليكم ليا يا ربي، بلا بيكم ما كاين والو. ها نتوما كتشوفوا الكيك ديالي بعد ما خرجته من الفران، ها نتوما كيجي كيك راقي وزوين ما شاء الله تبارك الرحمن. شفتوا كيخرج ما شاء الله، والله يا البنات كيجي من داك الشيء الرفيع. كنتمنى تجربوه وتردوا عليا. ها نتوما والزواق راه كيختلف كل واحد على حسب كيفاش بغا يزوقو. ها نتوما انا عندي واحد الكمية ديال الشوكولاط اللي ذوبتها مع شوية ديال الحليب. ها نتوما كنزوق به ديك البلايص بحال ما هكا كما كتشوفوا، كنعمرهم كاملين بهذاك الشوكولاط. كنستمر على هذا الشكل هذا تنكمل الخليط هاد سميتو ديالي الكيك ديالي نزوقو بهذاك الشوكولاط كامل. كيجي شي حاجة زوينة ومختلفة، كنوعو في هذا ديالنا وصافي. ها نتوما كنستمر تنكمل هذيك الشوكولاط اللي عندي نزوق به بحال ما هكاك. صافي هنايا كنجيب عندي واحد ال vermicelle الوان كنزوق به من الفوق كما كتشوفوا. ها نتوما ها انا ما خليتش هذاك سميتو باقي شوية دافي هذاك الشوكولاط، ملي حطيت عليه ال vermicelle داب ليا شوية، ولكن معليش ماشي مشكل. ها نتوما كتشوفوا كنزوقوا على هذا الشكل هذا، كيجي كيكة زوينة راقية ما شاء الله تبارك الرحمن. وكنهديها للناس العزاز عليا، الله يخليهم ليا، الله يسهل عليهم. الناس اللي كيدخلوا عندي للقناة كنتمنى لهم التوفيق ان شاء الله في حياتهم، كل واحد الله يعطيه ما تمنى في حياته يا ربي. مسيره موفقة للجميع. وهذا هو الكيك ديالي كما كتشوفوه كيجي ما شاء الله طالع زوين وخفيف واقتصادي. ها نتوما كما كتشوفوه. ها نتوما قطع معكم ان شاء الله واحد طريف وتشوفوا كي كيجي من الداخل، كيجي خفيف وزوين. ها نتوما داك الشكلاط كيجي شي حاجة زوينة ما شاء الله. هانتوما نقطعوا واحد الطريف، بسم الله على بركة الله. هانتوما ما شاء الله كيك زوين خفيف. هانتوما كيجي من داكشي الرفيع. هانتوما شفتوا يا البنات الا كيجي من داكشي ما شهيتكمش، حقكم في الجنة ان شاء الله. واللي تشهاتو تسمح ليا، الله يسهل على الجميع وتبارك الله عليكم وبالصحه والراحة. شهيتكم في الجنة يا البنات. وهذا هو la vidéo ديالنا، كنتمنى التوفيق للجميع ان شاء الله، وفي امان الله وحفظه، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.